أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان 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 رمضان، شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام. مرحبا بك رمضان رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. أصوم نهارا وأذكر ربي وأتلو القرآن ليشفي قلبي، فأكون ليلا حتى الفجر وأشكر الله أصلي وأدعي، وادعو أن يغفر لي، وادعو أن يتقبل عملي، وادعو ربي أن يدخلني. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الصدقة والإكرام. أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان، مرحبا بك रमज़ान रमज़ान। या अल्लाह हमें सेहत और ईमान की सलामती के साथ ये पाक महीना नसीब अता फरमाना। या अल्लाह उम्मत मोहम्मदिया के हाल पे रहम फरमा, बिलखसूस फ़लस्तीनी बहन भाइयों की मदद फरमा, गज़ा वालों को अपनी मैयत नसीब अता फरमा। आमीन।